السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بلبل تفاح هنا تك على 10، بلبل التفاح تك على 10، هاي مخاليف بلبل التفاح يم احمد صافي تك على 10,000، الزوج ب20. بلبل التفاح والبلبل العربي ايضا على 10,000. وهنا الفنجز البنغالي الجاوة، الفنجز البنغالي على 20 والجاوة على 30. جاوة نهايته 30، جاوة نهايته 30، والفنجز البنغالي الزوج على 20. هنا الزوج على 20 وعلى 30. هنا التك ب10 البلبل العربي، وهنا بلبل التفاح التك على 10 يم اخوكم احمد صافي. محل اخوكم عبد المهيمن بسوق جسر دياله، ربي يحفظك حبيبي. عنده انواع الحمام، عين اذا امهات عيون السود، كله عيون السود، كله بس كله طرف واحد. على ايش قد؟ تك ب10، زوج على 20، هي تك ب10، هي تك على 10. العدد 8 ذني، ذني العدد 8 ولايف، الزوج على 20,000، تك ب10. عيني هذني 30,000، هذني ب30,000. شنو نوعيتهن؟ باذنجانيات حباري يسموهن، باذنجانيات او حباري. عيني 30 حباري، هذني حباري ب30,000 حبيبي. هذني 35، هذني ب35 حباري؟ اي حباري، حباري هذني امهات عيون السود. هذني شمعيات، شمعيات ذني 30، هذني ب30,000 شمعيات. هذني حبيب سعره 35، باذنجانيات، هذني ب35,000 باذنجانيات. طيرة، طيرة وفحل 35,000. طير رمانيات 45، هذني ب45,000. طيرة وفحل، كلها طيرة، طيرة وفحل رمانيات. ذيل مشطب، ذيل مالتهن مشطب يسموه. عيني هاي تور تك على 2000 دينار، اي تك على 2000، اي تك على 2000 دينار، تك على 2000. الزوج ب4، بيهن تور وبيهن رزازي، تك على 2000 دينار، اي تك على 2000. حمام اسعاره مناسبه، يدللون المشتركين الطيبين. يم اخوكم عبد المهيمن سوق جسر دياله. عيني هذني هذا تار ب2000 بشبيه قليله، تار ب2000. وذن شعله سود التك ب 5000 دينار، شعله باسود العدد 3 تك على 5، والتار هذا ب2000. عين انت هاي تور الزوج ب14، الزوج على 14. كله رس الاول، كله بازرق، رس اول. هذا نيكولا ازرق، نيكولا هذا، إيه نيكولا. هذا نيكولا هذا وياهن 15,000. لا هذا وحده 15، ايه هذا وحده ب 15,000 نيكولا، وهذني الزوج على 14,000. بعد تيدي، وهذا تيدي سعرهم 15,000، وحده هذا ب 15، ايه هذا ب 15,000، وهذا النيكولا ب 15,000، الباقي الزوج على 14,000. وذا يلقطون منهم بيعه وحده، يدللون ربي يحفظك، يعني تسهلهم بهن اذا بيعه وحده ان شاء الله. عينهم جاسم، عيني هذني، هذني امهات عيون السود، اي الزوج كله ب 15,000، زوج على 15,000 امهات عيون السود. حبيبي عيونهم جاسم، ذني حمر تك ب 5000 دينار، حمر وياهن بدرنقات ذني، ايه حمر وبدرنقات تك على 5000، اي تك على 5000، وفي مجال بيهن شوامل، اي تك على 5 هنا وبي مجال، مو سعر نهائي. اللي يريد حمام يجي على عبد المهيمن، وهاي الفليه باصفر هنا، اي تك على 5 وبي مجال. عين انت هاي المساكي تك ب 5000، مخالف تك على 5، بيهن صغار وبيهن كبار ذني، اي تك على 5، بيهن فحل زنقي ذاك مخلف، بيهن مخلف زنقي هم وياهن، باقيات مساكي وبخدمة الطيبين. عيني هاي الطيور اي تك ب 2 دينار، اي تك على 2000، بيهن رافل بيهن حمر، اي تك على 2000. حبيبي هاي الزواجل زوج ب 3000، زوج على 3، هاي الزواجل تك ب1500. الزوج على 3000، هاي الزواجل. هذني شنو حبيب؟ باذنجانات مخاليف طرف على الزازات. بيت ذني؟ سنة 20000. هذني ب 20000. باذنجانيات مخاليف طيره وفحل. هسوي زوجين. هسوهن زوجين. فحل بصفر والطيره شمعيه، على ايش قد؟ سعرها 25. هذني ب 25000. يتدللون عشاق الحمام، اليوم الحمام كلش حلو. محل عبد المهيمن. هذني؟ سعرهم 30000. هذني ب 30000. رمانيه طيره فحل باذنجاني. طيره رمانيه والفحل باذنجاني. طيره مخلفه حلوة. هذا شلون سعره؟ سعره 5000. هنداوي ب 5000 هذا. هذا الهنداوي ب 5000. 6000. هذني زوجهن 10. هذني زوجهن 10 الهنديات. طيره وفحل؟ طيره وفحل. طيره وفحل هنديات ب 10000، ذني زوجات. هذني صبيريات طيره وفحل. بيت زوجهن؟ ب 12000. هذني ب 12000، صبيري باصفر هذا يسموه. طيره وفحل كلش حلوات مثل ما تشاهدون. وطيارات. على المطيار. هذا الحمام من محل عبد المهيمن. هذني مال صيد؟ كلهم غير مال صيد. على ايش قد؟ تك ب 5000 يقدر بيده. اي تك على 5؟ اي تك ب 5000. واذا بيعه وحده؟ زوج 8. اذا بيعه وحده على 8000 الزوج، واذا تلقطون منهن الزوج على 10 تك ب5. يتدللون المشتركين الطيبين. شنو عين النوعيات ذني مالاتهن؟ شذار شذار باكستان. وياهن ب 5000 ارفليه صفراء. هنا طيور مال صيد، تور وطيره وفحل ذني عنابر، بيد ذني عنابر. تك ب 5000. اي تك على 5 هنا، حتى العنابر التك على 5. حبيبي عبدو. عيون ابو جاسم. لان عنابر طيره وفحل سعرها 10000 دينار. حالهن حال ذني فوق غير؟ عاشت ايدك. طيره وفحل زوجات ذني. عنابر سرى. تك على 5 هنا. حبيبي عبدو. عيون ابو جاسم. هذا تم البيع؟ تم البيع ب 10000 دينار. هذا انباع ب 10000 باكستاني. بالخير والبركة على خذه. كلش حلو. فحل كلش حلو. عيني هذني تم البيع؟ ايه. هذني تم البيع على ايش قد؟ تك ب5. تك على 5 انباع عن ذني اخواننا الاعزاء. صغار ذني صغار؟ ايه. صغار ذني تور صغار، الزوج على 10 تم البيع بالخير والبركة على خذهن. هذني انباعن اخواننا الاعزاء. هذا ب10 وهذني الزوج على 10 انباعن. هذني على البيض والشد؟ بيت زوجهن؟ هذني ب 30000. دماكش ب 30000 طيره وفحال. عيني هذني هم دماكش؟ بيت زوجهن؟ هذني 25000 طيره وفحال. مزاويج؟ طيره وفحل مزاويج. دمكش اسود. حمام زينة. هنا دمكش احمر. هذني 25000. طيره وفحل؟ طيره وفحل ذني ب 25000. هذا اخوكم سامر الجبوري، الله يساعدك حبيبي. شلون الصحة؟ شلون اخبارك؟ عيني عنده طيور المغردة، عنده دجاج، عنده سمان، سوق جسر دياله، تعالوا له ما يقصر وياكم. عيني ذني الزوج على ايش قد؟ 15. الزوج 15000. طيور حب تركيبات. وهاي الهولندي على 20. الزوج على 20000. هولنديات امهات عيون الحمر. اي زوج 20؟ اي زوج على 20000. زوج على 20000. طيور حب امهات عيون الحمر. بيه الابيض وبيه الاصفر. عيني هاي العاديات زوج على 15,000. طيور حوب عاديات. الهاجرمو ذني بيت زوجهن 40. هذني تم البيع ب 40 الهاجرمو. وهاي الفناجز زوج على 12,000. هاي الاسعار بيها مجال، يعني مو اسعار نهائية، مو على 12,000 وبيهم مجال. وحتى طيور الحوب بيهم مجال ايضا اخواننا الاعزاء، مو سعر نهائي. هذني الكناريات مخاليف، اي هذني ب 50,000 مخاليف مثي وفحل. هذني كناريات. هذا الفحل، هذا الفحل وهاي النثيه. هذا الفحل اخواننا الاعزاء وهاي النثيه. عيني هاي شنو طيره فحل هذا؟ بيش؟ نثيه هي وقفصها ب 30,000، طيره جاهزة وحلوه. هم عيون الحمر، كلوستر حلوة. بالاضافة للمستلزمات الموجودة محل سامر. هاي المستلزمات الموجودة محل سامر. حبيبي سامر، هذا شقف للفناجز لطيور الحب، وهنا الطعام مال البلابل مال الكناري، العلاجات، المراجيح، البيوت. هاي الحلقات ذني مال البلابل، هاي المعلف، البيوت مال الكوكتيل مال طيور الحب، طعام الكناري. شو تريدون موجود بمحل سامر، تعالوا له ما يقصر وياكم، اخوكم طيب. راح نشوف البلابل محل اخوكم سامر. هذا اليف شلون سعره؟ هو القفص 60,000 على التغريز. سمعه يلا تاخذه. ذني وحشيات، ذني مخاليف وحشيات، الكل بحله. الواحد على 10 نهايته، سعر الواحد 10,000 نهايته. هذا حبيب 65 هو القفص، 65,000 هو القفص. هذا القفص مالته كبير مثل ما تشاهدون. هذا بلبل طور. ليش؟ ليش؟ 25,000 هو القفص طور على التغريد. ذني هذني وحشيات، الواحد على 10,000. يتدللون عشاق البلابل، تسمعون التغريد مالتنا اخواننا الاعزاء. تعالوا لاخوكم سامر، عنده بلابل وحشيات وبلابل اليفات وبلابل طور. بيد ذني الهنداويات 25 على البيض، ضمان البيض والشد. طيره وفحل هنداويات مال زينة 25,000 وبيهم مجال. هذا الفحل الاسود وهاي الطيرة شلون المسكي. اخواننا الاعزاء هاي دجاجه كوجن وياها فراخها اثنين، شلون سعرها؟ 25,000 هي وفراخها. دجاجه كوجن كلش حلوة، طوبة هي وفراخها 25,000. نهايتها بها مجال، نهايتها ب 25. محل اخوكم سامر. نهايتهن 70، اذا كلهن نهايتهن 70. واذا تاخذون قسم منهن هاي هي وفراخها ب 25، وهذني ب 40، وهاي ب 15. بس هن متوالفات حلوات اخواننا الاعزاء. هذا السمان على ايش قد؟ 5 زوج على 5. سمان مايات محل اخوكم سامر. سمان مايات الزوج على 5000. هذا الحمام على ايش قد هذا؟ كوبين على 4، كوبين على 5، كوبين على 3. هنا التك ب3 ب4 ب5، مو سوى كل من وسعره. ب3 ب4 ب5، بهن تور بهن سبيريات. هاي الزواجل مصطفى؟ هاي زوج ب5. اي زوج على 5؟ اي. اي زوج على 5 هاي الزواجل. محل ابو مصطفى. تدللون المشتركين، بهن چيني، بهن حمامي، بهن بخاري، بهن مشجر. اي زوج على 5، تك ب2.5. هاي طيور الحب؟ هذين على 14 زوج. زوج على 14,000. طيور حب عاديات حلوات مثل ما تشاهدون. اي زوج على 14,000. طيور حب حلوات عاديات. عيني وهذني؟ هذا نفس السعر. نفس السعر على 14، عاديات على 14,000 ذني. هذني ايضا على 14,000. الوان حلوة مثل ما تشاهدون. هذا ابو عيون الحمر ب 20. بس ابو عيون الحمر على 20. ايوه. هنا ابو عيون الحمر والتركيبات على 20. ال opaline ال spangle ابو عيون الحمر على 20,000. هذا هنا على 14,000. ذني عاديات. هذني ديك دجاجه كوجن شعر 50,000. محل حاتم تلقوهن. زوج على 20 ذني. قفص واحد. طيور حب امهات عيون الحمر قفص واحد. مال محمية ذني قفص واحد. زوج على 20,000. بيهم مجال؟ لا نهايتهن. نهايتهن على 20. مايات كبار مزاويج. هذين دجاجات كوجن زوج 35. زوج على 35. ثلاث دجاجات وديش. هذني زوج شعريات. هذني شعر وذني ريش. ثلاث دجاجات وديش كوجن. زوج على 35,000. بياضات الدجاجات؟ بياضات. دجاجات بياضات. محل ابو مصطفى. حمام هنداوي. دي الزوج؟ ب 20 الزوج. الزوج على 20,000. حمام هنداوي. هذا حمام اربيلي وحده ب 20,000. فحل مو؟ فحل ايه. فحل كلش حلو. حمام اربيلي وحده ب 20,000. وذن الهنداويات عرايس زوجهن 20,000. هذني ديك دجاجه كوجن شعر 50,000. محل حاتم تلقوهن. زوج على 20 ذني. قفص واحد. طيور حب امهات عيون الحمر قفص واحد. مال محمية ذني قفص واحد. زوج على 20,000. بيهم مجال؟ لا نهايتهن. نهايتهن على 20. مايات كبار مزاويج. هذني ثلاثتهن ب 45,000. تك على 15. هذني بمحل حاتم تلقوهن. ثلاثتهن 45,000. الزوج ب 30، تك ب 15. حبيبي ابو مصطفى منور اخوي العزيز ربي يحفظك. عيني هذا البلبل البغدادي. اي نعم عيني. مالتنا مال الديرة. على ايش قد حبيب؟ 39. تك على 9. اي واحد على 9,000. الوحشي البغدادي هذا مالتنا. بيهن بحله بيهن نتايه؟ اكيد يا بيهن بحله وبيهن نتايه وبيهن مخاليف. بعدها استوى بادي يصبغ. اي واحد يعجبكم سعره 9,000. السلام ورحمة الله. في ذني البلابل الصغار على 15 الواحد. الواحد على 15,000. بلابل صغار. بلابل صغار الواحد على 15,000. راح ينتهي الموسم مالتهن. وهذني بلابل وحشيات مال دياله الواحد على 15,000. بلابل دياله خشنات وحشيات سعر الواحد 15,000. شلون سعره هو القفص؟ هذا ب 75,000 هو القفص، بلبل اليف. قفص مالته كلش حلو مثل ما تشاهدون وكبير. 75,000 هو القفص. هذا كنار سعره 35,000. يغرد؟ يغرد. هو القفص 35؟ 35. هو القفص ب 35 هذا الكناري على التغريد. الغوالي منورين ربي يحفظهم. شلون الصحة؟ اخونا ومتابعنا ابو جاسم الطيب ربي يحفظك حبيبي، منور الغالي، ذهب صافي. شلونها قناة محمد TV؟ خير وبركة، ربي يحفظك حبيبي، منورين ربي يحفظكم على راسي. حبيبي الغالي هاي المايات على زوج على 12,000. زوج على 12,000. طيور نظيفة وحلوة مثل ما تشاهدون، فناجس عاديات. بيهن نصاصة وبيهن عاديات، الزوج على 12,000 يتدللون المشتركين الطيبين. اخوي الغالي جاسم حبيبي، ناس بانجلوب لاين صافي الجناح، تركيبات عاشتيلك حلوة، مايات كبار. زوج على ايش قد؟ زوج على 20,000. زوج على 20,000. هنا على 12 هذا؟ هذا 15 العمر. هذا على 15 وهذا على 20. هاي على 20 بي spangle بي opaline، وهذا على 15. الغالي حبيبي على ايش قد امهات عيون الحمر؟ عيون الحمر على 20. زوج على 20,000. امهات عيون الحمر، امهات كبار. عيني هذا التركيبة الشكري هم على 20. تركيباته به الشكري، زوج على 20. هاي الغنادير زوجات ب 40. الغنادير ذني الخضر طيره وفحل زوجات ب 40. opaline هذا مو opaline ذني مو فشر اخواننا الاعزاء ب 40. عيني هاي الكوكتيلات. كوكتيلات على 65. زوج 65. عراقي. انتاج عراقي. عيني براكيتات. البراكيت على ايش قد؟ على 150. زوج 150. ذني الروزيلا هم على 150. الروزيلا 150 والبراكيت على 150. يتدللون المشتركين. عيني هذا البلبل الكشميري والبلبل الايراني على 25. هذا مطواره ايرانية على 25. الايراني على 25 والكشميري على 25. هذا الحمام القمري على 30. زوج 30 حمام قمري. هاي مينا وحشية على ايش قد الوحدة؟ الوحدة على 25. الوحدة على 25,000. الغوالي اليوم تعبتهم وياي ربي يحفظهم منورين. ذهب صافي. عيني هذا الجاوه. جاوه على 40. جاوه على 40. وعندك هاي الكناريات على ايش قد التك؟ على 30. تك على 30 هاي الكناري، والجاوه على 40. جاهز يعني. فنجز مذبوح هذا بيش؟ هذا ب 15. فنجز المذبوح وحده ب 15. تك فحل عنده. هاي بلابل بهن ايرانيات ذني الملونات، وبي هذا العربي مالتنا العراقي. العراقي على 10، ايراني على 15. الايراني على 15 مخاليف، والعراقي على 10. بلابل وحشيات. هاي السمان على ايش قد؟ على 5. زوج 5 السمان. والارانب؟ الارانب الزوج على 15,000. هاي الارانب الزوج على 15,000. ربي يحفظكم الغوالي منورين. سلمنا على والدك هواي على الراس ابو قدوس والله. عيني الارانب على 15. ورده حبيبي شلونك يا ورد؟ هذا متابعنا الورد ربي يحفظه، ورد حبيبي. زوج 15. وهاي الكتاكيت زوج 5. زوج على 5. حبيبي محتاج شيء يا ورد؟ حبيبي الورده زوج على 5000. الوان حلوة. هاي الكتاكيت ملقحات كلهن، ملقحات. هذا متابع ابو جاسم. هذا متابعنا الورد. شلونها قناة محمد TV؟ حلوة؟ ورده حبيبي، ورد حبيبي ربي يحفظك. حبيبي الغالي بن عمي واخوي العزيز ربي يحفظك. شلون الاخبار؟ منور الغالي. شنو رايك بسوق جسر دياله؟ ربي يحفظ الجميع ان شاء الله. اخواننا طيبين والله. حبيبي الغالي. افراخ عربي ملقح، الزوج على 5000. الوان حلوة. هذا اليف، هذا شلون سعره؟ على 50,000. هذا 50,000 على التغريد، سمعه يلا تاخذه. هو القفص 50؟ هو القفص. هو القفص 50. هاي مينا صغيرة؟ هاي مينا صغيرة. اشتغل اخوي ابو علي، اشتغل حبيبي. يا عيون ابو جاسم. ربي يحفظك. مينا صغيرة، الوحدة على قد؟ على 40,000. الوحدة على 40,000. تاكل من الايد هاي. هذا اليف ما ينخاف عليه. انتم توكلوها وتاكل من الايد هي. جناح كامل. عاشت ايدك. ايدك ابو جاسم. اي وحده 40 نهايتها؟ اي وحده 40 نهايتها. اي وحده على 40,000 نهايتها. لا الموسم ما بس بعد ما وين تحصلها؟ حبيبي ابو جاسم اخوي ربي يحفظك. انا خصم متابعينك على 5000. ربي يحفظك. هنا الزوج 25 وهنا تيك على 5. هنا تيك على 5، احمر مسكي زاجل تار. ربي يحفظك حبيبي، يدللون المشتركين. مخدوم ابو جاسم. هنا التك على 5، الزوج ب10. هنا الزوج 25، هنا الزوج 25 هنداوية. وهذا الدمكش، تك دمكش وتك مفوط، الباقيات هنداوية. وردة حبيبي ربي يحفظكم، حبيبي الله يحفظكم. عيني هاي على ايش قد؟ يعني على 50 للبيع. بيعوه على ايش قد ذني؟ اي زوج على 50. اي زوج على 50. هذا الدجاج السلطاني بالوان حلوة. هاي الشعر على ايش قد؟ يعني على 75. زوج 75، زوج 75. دجاج القطني الشعر. اي زوج 75؟ اي زوج 75. حبيب ابو علي. زوج ب 30. هاي الوز او البط العراقي. امايات زوج على 30. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.